ابو طلال. شوفي شوفي. اليوم احتاجك وياي، تكفى. هذا هني لا تجس. ابوي انت. انت ابوي. انت ربعي. فكر علي. مفتاح صار عندك؟ الحين عندنا مفتاحين. ايه. مفتاح ابو طلال الحين وعاطف، الحين ابي الشباب اللي داخل. منو؟ شوف ابو ثنيان وويس قاعدين هناك داخل. حلو. قولهم سياراتكم صاكة علينا يبي المطعم. يلا. وبعدين اخذ مفتاح سيارة خالي حسن. يلا. الحين حلو، هذا اشوفه حلو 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 حلو. خلينا نشوف المفتاح حبيبي. ايوه، الحين شو نسوي حبي؟ هنا انا اقول لك lock. ايوه. lock. فك الباب. سكر الباب. شيك عليه. شيك باب ثاني شيك بخليفه. الباب الثاني. شيك. شيك. حلو. شيك. حلو، هذه السيارة الاولى ما يقفل اذا كنت من برا، فايش تسوي الحين؟ تسكر الجامه. اوتوماتيك. اي تسكر الجامه. وخر يدك. ايوه. نشوف الحين، يا سلام، بس. عندنا البور شغال، عندنا الشروكي باقي كدلك. سعود وعدول وابو ثنيان خل شغل سيارة أبو ثنيان. وابو طلال وسيارة ابو خليفة. لا، سيارتك. صح. ترى ترد وياك. إيه، ماشي. حاكيك هذه نفس الطريقة. لا لا لا، مو نفس الطريقة، عادي. شغلها. هاك هاك هاك. يلا. وخر. قفل. لا بس كان ما تقفل تقفل يا قلبي. ما تقفل، بطل الجامة نفس انت انت الطريقة. شوف. ما تقفل. اي صح، نزل بطل الجامة. الجامة. حلو. الحين الاسود داخل نفس خلينا نشوف الطريقة. نشوف نشوف. حلو، نفس الطريقة ها. ايه. انظر. قفل. اقفل. ارفع الجامة. اوتوماتيك. عطى. شوف راح يقعد ليوم الاحد. الحين اذا ما خليهم يقعدون ليوم الاحد انا ما اعرف. شوف. هذا مقفول. مقفول؟ اي هذا مقفول. شيك. شوف شيك بيت. مفتاح يبين ابو خليفة ما يبين ها؟ إيه لا لا كان موجود. موجود؟ فيها بنزين؟ خله بنزين الربع خله. اشوف بنزينها هذا حرارة، هذه مشكلة الحين. نفس الطريقة تسكر الجام. عندنا الحين واحدة ثنتين باقي ما تعدول، ما ابو طلال شغالة. صدق في غلطة ما سويناها ابو خليفة، اللي ما بطلنا الليتات، نبي نصرف كهرباء بعد. ما عليه ما عليه. يلا الجايات، يلا تفضل. ها الكدلك هذا قصته شكله لا قصة. ما في قصة، نفس الطريقة، الريموت داخل ترفع الجام. حلو. يلا. تفضل. إيه. بالبيت. حلو. هذا الريموت. حلو. قطة. حلو. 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 نفس الطريقة الجامه. حلو، كلهم نفس الطريقة. كلهم نفس انت ما تطوفك شيء لا حبه. ما يطوف شيء. حيلان انت. صبر. ابي اشوف وين اللي يقفل دقيقة. وين اللي يقفل؟ وين اللي يقفل؟ ما ادري وين يقفل ابو خليفة. تعال شوفه. وين ما ادري. مو قلنا لك هذا بيخربطنا انت؟ لا عفا علي. ها. قفل. قفل؟ ايه ارفع الجامه. ارفع الجامة. تكفى ابو خليفة حيلان. الحين شوف هذا باب حلو. حلو. وهذا باب. حلو. الدبة الدبة، شوف الدبة، شيك لي الدبة. هذا. مجهوله. شيك ما شيك. الدبه. سيارة منو عدول؟ باقي سيارتك. اقول لك شلون ارجع غبي، تعال. زين، ساعد واحد. بخليهم ياكلون تبن، انا ما اعرف. باقي عندنا. الحين باقي سيارة عادل. حلو. نفس الطريقة. تفضل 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 تفضل. مش قاعد اتكلم. تفضل تفضل. ما في ريموت. ابو خليفه، عطني افتح سيارتك. انت شيك حمار، كيف برد انا؟ okay، اسمع، تعال خل اسوي فيه بنفسي يعني. تبي شلون؟ خل نسويها ببعض، نسويها ببعض. اشوف. نفس، خلينا نبطل light لا ننسى بعد. اي هذا اهم شيء. اهم شيء نفس الطريقه، الدريشه. لا، هذا ترى قديمه، اتوقع تصير. لا، ما تصير. افا عليك، تحدى. ها، شوف. لا، سو سو، شنو تحديك؟ لا، شوف. تحديك انت تعطيني مفتاح سيارتك وانا اعطيك مفتاح سيارتي. والله العظيم اعطيك. يلا يلا، قوم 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 قوم. يلا. يلا يلا، هاك هاك. ها، شوف. بطل. ها، شوف، تبطل، ها شوف. ها. إيه. اخ، شكلي بعطيك مفتاح سيارتي. إيه. الحين ما بسوي لك. ما تسامحني؟ ها؟ ما تسامحني؟ لا، لاني انا راح، انا وياك اكيد بسامح. okay. شوف. عطى عطى عطى، حلو حلو. حلو. يبا هاي شايك قطه داخل سيارة عدل. شنو؟ قطع. يلا يلا، قطها. بطلت الليتات؟ ايه، بطلت. يا حرام. سيارة عندنا، سيارتين وعندنا ثلاث وعندنا اربع، عندنا خمس، باقي سيارة سعود، سيارة سعود. قطع بعيد. اي تم. سعود، شو نسوي يا الربع؟ سعود ناخذ سيارته نقطها بعيد بعيد، ليش؟ حق قطع بعيد. إيه. نروح انا وياك نفتر، نشوف لنا ديوانيه وخلهم نهيتهم. لا، خل نروح سياراتنا ننحاش. ننحاش. انا بعد الدقه ما اقعد والله. يلا توكل. ابو خليفه، ما ندري شنو يصير فينا. ايه، ما نقدر الحين، ما راح احد يرد. خلاص، اقول شغله. حدهم ساعتين ثلاث نمشي. ايه. الحين خليهم. عاد افتح سعود، انا دقه ما اقعد والله. يلا توكل. ابو خليفه، ما ندري شنو يصير فينا. ايه، ما نقدر الحين، ما راح احد يرد. خلاص، اقول شغله. حدهم ساعتين ثلاث نمشي. ايه. الحين خليهم. عاد افتح سعود، انا دقه ما اقعد والله. يلا توكل. ابو خليفه، ما ندري شنو يصير فينا. ايه، ما نقدر الحين، ما راح احد يرد. خلاص، اقول شغله. حدهم ساعتين ثلاث نمشي. ايه. الحين خليهم. عاد افتح سعود، انا اقول لك طريق، عاد افتح سعود. بس هذا. عاد افتح سعود. هذا هذا سويت. هذا افتحه صح؟ لا لا، هذا مرسيدس. هذا مرسيدس مالك؟ ايه، لا، مرسيدس مو هذا، شنو؟ ما شاء الله مرسيدس. لا لا، هذا الوانيت ما أدري. عاد عطني هذا، عطني هذا. ها؟ عطني هذا، ابي هذا. وين توديه؟ ببطل سيارة. لا يبا، سيارتي شو توديها أنا سيارتي؟ هذا هو، هذا هو، هذا هذا. هذا هو. هذا سيارة سعود. هذا سعود. خليني اقول لك شو يسوي سيارة ابو سعود. تعال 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 تعال. بس. صدق هذه فكره، نروح نقط السياره، شيء صغيره وكل شيء، والله بس. تفهم. عفا عليك، يلا تعال تعال الحين. لا، ما خلصنا. هذا في بعد سيارتين. ما بقى له سيارتي وسيارتي. لا يا ابو خليفه، هو يا ذي العلم. اوه، عاد انا نسينا نفتحها داخل. هذا من رهيبه. هذا خل نبنشر تايره عشان لا يوصلهم. والله. والله. يلا، نفش. عندك شيء؟ لا، ما عندي. شلون نفش التاير؟ مسمار شيء. اي، هذا عشان لا يوصلهم ولا يوديهم مكان. عاد نفتحك. وين مفتاح؟ لكن خشيت مفتاحي. لا، عاد نفتح الوانيت. مو احسن كذي؟ احسن ترى، يقوم له تاير مبنشر. اي، خله انفش، اقول لك نوصله لهني. ايه. اذا انا عندي لك فكره ثانيه احسن، انفش، اقول لك نوصله لهني. ايه. اذا انا عندي لك فكره ثانيه احسن. حاسيب. ها حبي. هذا يبي له ساعه على ما يفش، وراح اقعد اريح داخل اذا خلصت. وليش خليني انا بروحي؟ بعد كل هذول سويته بتحت. زين زين، على الاقل يبي له شاي من ايدك. لا لا، ما عندي شاي، خلص هذول وبعدين يصير لك احلى شاي، يلا. يلا. خليني يا ابو خليفه، ها، بس انت نسيت ان ابو خليفه مفتاحك عندي، هذه نسيتها. خليفه، البني ادم لا يثق برفيجه الحرامي، لان بالاخير اثنينهم حراميه، عرفت؟ اليوم تبوقون انتم يا بعض، باكر هو يبوقك، ها؟ اليوم تسوون مقالب مع بعض، باكر يمقلبك. فيعني انت يوم هديتني يا ابو خليفه ونسيت افتح الوانيت وغشينا الشباب، خلنا اغشك وادق ال switch self وامشي. روح حبيبي، روح ريح، روح ريح، انا تخليني اخ. خليفه، هاللعبات اتلعب علي انا، يعني انا اقول لك شغله الحين. يوم خليتني بروحي، ليش؟ اكو واحد يخلي صاحبه بروحه يا ابو خليفه؟ اكو واحد يخلي هيا الحمار. واي. فيني انا اوريك. واي ابو خليفه، واي خرعني ابو خليفه، ابو خليفه، ابو خليفه، ابو خليفه، ابو خليفه، ابو خليفه، اخ ابو خليفه، ابو خليفه، ابو خليفه، ابو خليفه. وينه؟ ابو تعال. خليفه، ابو خليفه، ابو خليفه، ابو خليفه. هنا شو الخطة؟ ابو خليفه، ابو خليفه، ابو خليفه، انا وياك كنا ما حد يغير بالثاني. من يغير؟ ياك عيسى، ياك عيسى، ياك عيسى. خليفه، والله قافلين على سيارتي، ترى طالعت سنابكم. شنو؟ طالعت سنابكم. لا، ما قفلنا سيارتك. لا، مقفوله على السياره. مو قلبي. انا بطلك إياها. انا بطلك اياها. لا فهد، مو والله اكسر لك الجامه، والله اكسر لك اياها. بعد تكسر الجامه؟ لا لا، غزي اجيب لك واحد صراحه. انا اسكت، تكفى، امانه امانه، والله ابطل، انا ابطل، اسكت. خلاص، لا تقول حق احد. في احد شاف سنابي؟ لا، بس انا اروح. خلاص، انا والله انا ابو خليفه، قول تم، قول تم. قوم خلينا نكسر جامه. لا لا لا، خلاص، خلا خلا خلا، ما ابي، خلا. شوفوا. خلاص. شوفوا، ما يدرون. شوفوا راحوا. خلهم. شوفوا، اي. بالله بالله. اي، يرقصوا، اي، عليكم بالعافيه، خليهم يرقصون، ها. عرفت شلون؟ ها؟ راح انام. والله ما تخليني. شنو؟ والله ما تخليني. اخليك. والله ما يجيني. والله ما اخليك. كفو والله كحيل. هلا هلا، عدل يا معدل، هلا عدل اليوم، اي، استانس استانس، اي. والله يشوفون سنابي كيف هو يلبسون عدل. اي، هلا هلا، اخ قلبي، اي، عدل عدل عدل، طول طول، بنزين بنزين ماكو. انت ترى سيارتك صفر. كذاب. يلا عيسى. يلا. اي، كمل عدل، كمل كمل كمل، ايه كمل، روح الويس، روح روح، والله ما تنجم سفير، برافو عليك، كمل، ماكو سيارة اليوم، هلا هلا. فهد، والله مو غشمره، مو كل شيء ضحك، شنو قابل؟ ها. والله شو سويت؟ شوف، الحمد لله انه ما عندي سياره انا. يضحك الحمار، ابوك قاطنا بالبالوعه. عطنا الاخبار. انت ما عندك سيارة صح؟ روح شوف ابوك. لا لا تذكرها فهد، قسم لا كنت بنك. بعدين عيبان وقف، عيبان وقف. عندي موضوع يا ربع. قسم بالله اكسر سيارتك انا. زين، اسمع اسمع اسمع، خليني اقول، زين خليني اقول، انا خليني اقول لك، اسمع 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 اسمع، مو عندي طابوقه، اسمع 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 اسمع، بس خليني اقول، عدول عدول، وخ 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 وخ، بطل بطل سيارتك، وخ. مو كل شيء ضحك والله فهد. عطي عطي عطي، والله بطل، والله بطل، وخر. خلا خلا، انا بطل، انا بطل. يا اخي تكفى الحمام. الحين بطل، ما اقول شغله. لا لا، دق. اسمعني، اسمعني. والله العظيم. اسمعني، المرشات. الحمد لله اني تاخرت. ليش؟ شفت سنابك. ايه. هوبا، شوف شوف، عشان اقدر ارجع اليوم. ابوي انت. ابوي انت. انت ابوي. انت ابوي، والله انت الابوي، مو عاد هذول خرعون، انت قاعد تحاكيهم هذول. هذا قال كلمته، هذا قال كلمته، انت الابوي والله. عاد هذول بعد قشران هذول. هذا العشاء كله، شوفه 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 شوفه، كل العشاء هذا وتجهيزات، بس انا ابو خليفه والخال وخلود، ولا الشباب كلهم زعلوا ومشوا. والله ما في الا شيء واحد. ايه. عندي وقف برا، اي واحد يشوفه خليه يتفضل يتعشى. ماكو واحد اللي قاعد. والله حرام عليك يا ابو خليفه، هذا الحين كله بناكل انا وياك بروحنا. لا، نخلي الهندي يوقف برا، اي واحد يشوفه شوف، ترى الاعتذار من شيء من الرجال، صح؟ والله خندق، نعتذر لهم ويردون. يستاهلون. فضل فضل المكان، شوف، بس واحد اثنين ثلاث. لا، دق عليهم، خليهم، حياهم الله، دق. انت كلمهم. خلاص، انا اكلمهم. اي، دق الربع. تليفوني على الشحن، دق من عندي. لا والله ما ادق انا. ما تدق؟ وليش ما انت تدق؟ انا دق. الحين نصعب الخطه. خلاص، الحين ادز لهم بال group. يلا. يلا. شو بتقول لهم؟ ها، انا اعرف شو اقول. كلمهم بادب. لا لا والله. اسمع اسمع اسمع، عطهم كذي كلام غزل. لانه ما يصير فضى المكان، ما في احد، الاخر فاضي فضى. هذا احنا ناكله بروحنا والله حرام. ابي يعني كلمهم، قول لهم يا جماعة قاعدين نتغشمر من هالكلام. يا جماعة حياكم الله، يبا احنا مسوينا فيكم غشمر، قاعد غشمر وياكم، حياكم الله. تبي تجون تعالوا، ما تبي تجون طقاق كيف؟ لا حبي، لا حبي. سوي لهم بعد ترجعهم. ابو خليفه، ابو خليفه. ها. انا ادز لهم voice، سجل سجل. انت بدز؟ ايه. يلا. يا الربع سامحونا اذا بذر منك صور شو اسمه؟ تجون ايه. تعالوا، ما تبي تجون طقاق بعد. قاعد ندق عليك. اخ. سكبويه، شوف النزل هذا والله لا اوريك فيه. دق على دق على خل ابو اثنين زعلان زعل، لان ابو اثنين كدلك واللي سوى سيارة خذ يمكن 1000 دينار اغلى من سعر سيارته. إيه، ما يخالف. دق على خلنا ندز. على ترى مسيكين. لا لا، خلنا بدز له اخوي. حق منو؟ حق 12، حق سد ابوي. والله ما يستاهل. تزعل ازعل طقاق، عساك ما رضيت ان شاء الله. اذلف. هلا ابو محمد، هلا بالحبيب، هلا بالغالي. تعال جايب لك العشاء الحلو والشغل الطيب. لا. عدول عدول، جايبين عشاء والله، ارجع ارجع. ارجع ارجع، جايبين عشاء. ما ابي يا حبيبي، يلا يلا، ما ابي. عدول والله جايبين عشاء، حرام جايبين وايد. ما ابي. ما يبي، اعطي كلمتك. طقاق، عساك ما رضيت، يلا اذلف اذلف. عجبك. ابو عماري. ايه، هلا بالحبيب، هلا عيسى. حبيبي هلا والله. وينك؟ تعال حط العشاء الحلو وشغل عدل. والله مع ان حركتك مو حلوة بس ان شاء الله اتصالك غالي جايك. عاد ما جيت طقاق، كيف؟ عاد شو نسوي له؟ يبا الرجال قالك فيه اخ علوه. منو انا؟ علاء؟ كنت كنت بالداخل بالغرفة. وليش ادق عليك تسكر؟ جهاز طافي. مو طافي. يعطيك. خليفة هذا يمشي، هذا يشوف اكل وين يمشي. شوف عينه، شوف. شوف شوف. حالات الاكل. شوف. والله. خل طول بالك، ما بقى الا هذا، ما بقى الا هذا، ابوس ايدك ما بقى الا. لا، لا، حياك الله، تعال حياك الله. حرام كل هالشو، كل هذا حقنا انا وياك بروحنا. عشان نتدفى وناكل، تعال. زين حرام تكفى دق عليهم، والله زعلهم شايد. هلا بالخال، هلا هلا. انا اهم شيء عندي هذا اياه هالدفى. زين بس هذا من ياكله كله؟ ها؟ وين رايح؟ والله بتدفى بتدفى. خش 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 اليوم الحلو. هلا هلا، ايه الناس الحلوة دي. ها هلا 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 يا باشا، هلا يا باشا، هلا يا باشا، هلا بشبش، هلا بشبش، هلا بشبش، بشبوشة بسبوسة بسبوسة بشبوشة بشبوشة. شال الخايس اللي ما في الا اربعة. ايوه والله حرام يا الربع، والله ردوا تكفون امانه، دشوا عليهم قولوا لهم خير يردون. شوف ايوه لا يردون. خلي يردون يا الربع، خلون تكفى، كلمهم خلون. يلا خلي يضربون. والله ترى بيته، ترى بصي، ترى بيته، ترى بيته، ترى بيته. احلى شيء اليوم ان العشاء فاضي ما في احد، كل شيء تق، يعني مرة تاكل لقمة من هني، ايه. لقمتين من هني، صح. اربع من هني. انت شوف علاء ما تتجرأ دق على احد. علاء ليش ما دق على الشباب؟ دق عليهم كلهم العشاء بالديره. كباب عنده شنطة، عنده صوصات، هذا صوص الشبنت. حرام علي، حرام علي اذا مدفوع لي دينار واحد، هذا رقمهم والله هنيهم. حرام علي اذا مدفوع لي دينار واحد.